السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سهل ومضمون، ومرحبا بكم معايا في وصفة جديدة. نتمنى تكونوا كلكم في صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم الشهدة بتي بان او البتي بان شهدة بنكهة الحامض، شكل جميل ومذاق رائع جدا. كتجي هشيشة ورطبة بحال القطن، وبحشوة اللي كتعطيها طعم مميز ولذيذ بزاف بزاف. ممكن نقدموها لوليداتنا وممكن نقدموها للضيوف ديالنا، اما في الفطور او في الكوتي، وكذلك ممكن نقدموها في المائدة ديال رمضان. إن شاء الله نتمنى أنها تعجبكم وتجربوها. على بركة الله نخليكم مع مقادير وطريقة تحضير هذه الوصفة وفرجة ممتعة. بسم الله. غادي نحتاجو إن شاء الله البيضتين، 50 غرام من السكر الثقيل أو السكر كلاصي، عصير ليمونة حامضة، 100 غرام من الزبدة مازال غادي ندوبها، كيسين من خميرة الحلويات، كل كيس كيكون فيه 8 غرام أي 16 غرام من خميرة الحلويات، قشرة ليمونة حامضة، القليل من الملح، ملعقتين كبيرتين من الخميرة ديال الخبز أو الخميرة الفورية تقريبا 8 غرام، ممكن تعملوا أقل أو أكثر على حسب الجو، وكيس واحد من سكر الفانيلا من وزن 7 غرام ونصف، وربع لتر من الحليب حتى هو مازال غادي ندفيه عاد غادي نستعمله. عندي هنا 500 غرام من الدقيق الابيض او الفورس. غادي نغربل الدقيق. انا غادي نستعمل العجانه، ممكن تستعملوا القصريه او شي اناء. غادي نغربل كذلك خميره الحلويات والسكر الثقيل او السكر كلاصي. من بعد غادي نضيف ليهم البيضتين، الملح، خميره الخبز او الخميره الفوريه، قشره الليمونه حامضه، الكيس ديال السكر الفانيلا، وعصير الليمونه الحامضه. من بعد هنا كنضيف الزبده اللي ذوبتها. صافي غادي نبدا نخلط هاد المكونات في مره واحده، وكنبقى نضيف عليهم مره مره الحليب الدافي. كنبقى نضيف بالتدريج، يعني هاد الكميه ديال الدقيق هزت ليا ربع لتر ديال الحليب. ممكن تنقصوا الى ما بغيتوش تكون العجينه خفيفه لهاد الدرجه. صراحه انا كنفضل ان العجينه تكون خفيفه بزاف. من بعد ما عجنتها مزيان غادي ندهن واحد الاناء بالزيت وغادي نوضع فيه العجينه. كيف ما كتشاهدوا كتكون خفيفه وفي نفس الوقت كتكون مدلوكه مزيان. صافي غادي نجمعها مزيان وغادي ندهنها بالزيت فوق منها، وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي وكنخليها جانبا حتى كتخمر مزيان. من بعد ما خمرات ليا العجينه مزيان كيف ما كتشاهدوا غادي نفرغها من الهواء. غادي نحتاج هنا القليل من الزيت النباتيه، وهنا عندي الحشوه اللي غادي نستعمل في الداخل اللي هي المربى والكوك او جوز الهند. انا استعملت المربى ديال المشمش، وكذلك غادي نحتاج القليل من الزبده. هنا كنت دهنت هاد المول ديال الفرن بالزبده، ولكن صراحه ما نزلتش فيه لان بان ليا صغير وبدلته من بعد. صافي كندهن يديا بالزيت وكنبدا نشكل من هاد العجين كويرات متوسطه الحجم كيف ما كتشاهدوا. الحجم ديال الكويرات غادي تعملوهم على حسب الرغبه ديالكم، اما تعملوهم كبار او تعملوهم اصغر من هادو. صافي من بعد ما كنكملهم كلهم كندهن سطح العمل بالزيت، وكناخذ اول كره وضعتها كنسرحها قليلا وكندهنها بالزبده اللي كتكون لينه، وكنوضع في الوسط ديالها الحشوه اللي هي عباره عن المربى ديال المشمش والكوك او جوز الهند. ممكن تعملوا المربى اللي بغيتو نتوما، وكذلك ممكن تعملوا الحشوه اللي بغيتو، اما مثلا لوز مطحون، اما شوكولات. كتبقى الحشوه على حسب الرغبه ديالكم. صافي غادي نستمر على نفس الطريقه، يعني كنطوي بهاد الطريقه كيف ما كتشاهدوا. نتمنى ان الطريقه تكون واضحه مزيان. كنلفها كتجي بالشكل ديال البتي بان،
وكنوضعها في واحد المول اللي كنكون دهنته بالزبده كيف ما كتشاهدوا. انا هنا ستفتهم يعني وحده جنب وحده. من بعد كندهنهم بصفار البيض اللي مخلط مع القليل من الحليب وقطرات من الخل. انا ضفت هنا حتى القليل من البياض، يعني القليل فقط ديال البياض ديال البيضه خليته، وبطبيعه الحال الصفار والقليل من الحليب والقليل من الخل. صافي كندهنهم هكا مزيان. عاد كنخلي هاد الشهده تختمر. من بعد ما كتخمر مزيان كيف ما كتشاهدوا، صافي غادي ندخلها للفرن اللي كيكون ساخن من قبل، وكنطيبها على نار مهيله باش كطيب مزيان من الداخل. من بعد ما كنخرجها من الفرن كتكون على هذا الشكل، كتجي رائعه جدا. انا هنا غادي ندهنها بالمربى ديال المشمش، ممكن تعوضوه بالعسل لان انا استعملت مربى في الداخل. زينتها كذلك بالمربى. غادي ندهنها مزيان من الفوق، وغادي نزينها كذلك بجوز الهند. التزيين كيبقى على حسب الرغبه ديالكم. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال بتي بان شهده او الشهده بتي بان اللي كتجي رائعه جدا، هشيشه ورطبه بحال القطن كيف ما كتشاهدوا. ممكن تستغناو على الحامض اللي ما بغاش المذاق ديال الحامض، وتكتفيو فقط بالنكهه ديال الفانيلا. غادي نقطع لكم هنا واحد البتي بانه، شوفوا كيفاش كتجي. راه كتجي رطبه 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 بزاف. هنا كانت مازال شويه سخونه كيف ما كتشاهدوا، كتجي رطبه بزاف، كتجي هشيشه، كتجي بحال القطن. كنصحكم تجربوها، طريقه سهله جدا ومبسطه، ما كتاخذش لينا وقت طويل في التحضير. هنا انا غادي نقدمها مع الكريمه الانجليزيه اللي شاركتها معكم في فيديو سابق. غادي نوضع لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. كتعطيها واحد المذاق هائل جدا. كنصحكم انكم تجربوا هاد الشهده، كتجي رائعه ولذيذه بزاف، كتخرج واحد الكميه لا باس بها كيف ما كتشاهدوا. نتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت رضاكم وتجربوا هاد الشهده، ونتمنى انكم تردوا عليا. الى عجبتكم ما تنساوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه اللي كان اول مره كيدخل القناه سهل ومضمون. ضغطوا على الجرس باش توصلوا دائما بجديد الوصفات. بارطاجيو الوصفه مع الاهل والاحباب ديالكم. ما تبخلوش عليا بدعواتكم الطيبه وتعليقاتكم الرائعه جدا اللي كتحفزني نزيد نعطي اكثر واكثر. دمتم في رعاية الله، ونتلاقاو في وصفة قادمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.